اسمع بقى الكلام اللي معظم الناس بتغلط فيه. كل يا جماعة اللي بيدرس اللغة الإنجليزية مر في حياته سنوات بيدرس فيها اللغة الإنجليزية وما يعرفش النهاردة الفرق ما بين سي ولوك وواتش. طبعا في فرق ما بينهم، فرق السما من العمى. قبل ما نبدأ الفيديو وحد الله وصلي على حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، وتعالى نشوف الفرق يا جماعة ما بين كلمة سي ولوك واتش. سي ولوك وواتش فرق السما من العمى. سي تشوف حاجة بعينك بس بدون قصد، انت مش قصدها. يعني انت ماشي في الشارع كده شفت حاجة بصيت عليها بس انت ما تقصدش ان انت تبص عليه. I can see the boys from window. انا قدرت ان انا اشوف الاولاد من الشباك. I saw، خلي بالكوا saw هنا يا جماعة الباست بتاع سي اللي هو الماضي. سي يرى، سو رأى. وهنبقى نتكلم ان شاء الله لما نبدأ سلسلة الجرامر مع بعض، هنفهم كل حاجة، ايه الفرق ما بين البريزنت والباست والكلام ده كله. I saw my friend in the street. انا رأيت او شفت صديقي في الشارع. طبعا بدون قصد، انا ماشي في الشارع ببص لقيت صاحبي ماشي في الشارع. لوك يعني تبص على حاجة وانت قاصد ومركز قوي، مركز على الاخر. او يجي مثلا التيتشر يقول لك ايه، don't look at your phone during class. يعني ما تبصش في التليفون بتاعك اثناء الدرس او اثناء الحصة. يبقى اول واحدة ببص للشيء بدون قصد، لوك قاصد ومركز في حاجة، تمام. وواتش هنا بتتابع حاجة بتحصل، بتشاهد حاجة بتحصل، ممكن تكون حركة، نشاط، في تحس كده نوع مختلف عن سي ولوك. ودايما بستخدمها مع التي في. I watch TV، I watch the film، I watch the match، تمام. He is watching the kids play in the park. هو بيشاهد الأطفال وهي أو الأولاد وهم بيلعبوا، أو الأطفال وهم بيلعبوا فين؟ في البارك، في الحديقة. يبقى إذن هنا بيشاهد حركة الأطفال وهي بتلعب. الواتش تي في، بشاهد التلفزيون. يبقى إذن دي يا جماعة مشاهدة حركة ونشاط، ودايما بستخدمها مع التي في أو مع